ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الفيديو ده بقى النهارده من الاخر للناس اللي بتحب الشوكولاته. الفيديو ده مخصوص عشانهم، هينبسطوا بيه قوي. النهارده هنعمل حاجه اسمها الشوكولاناي. دي دوناتس بالشوكولاته. عباره عن دوناتس فلبينيه، كانت طالعه ترند كده بقالها فتره، فحبيت ان انا اعملها معاكم. يا رب تعجبكم. تعالوا نشوف على طول المقادير. معايا كوبايتين من الدقيق، اللي هو دقيق جميع الاستعمالات، تمام. ومعايا نص كوباية من الكاكاو الخام. مهم جدا ان يكون الكاكاو نوع كويس، لان الكاكاو هيفرق جدا في الوصفة دي، عشان احنا مش مستخدمين اي شوكولاتة. معايا كمان نص كوباية من اللبن البودر. معايا نص كوباية من السكر. معلقتين كبار من الزبدة او مكعب كبير كده من الزبدة. معلقة صغيرة من الخميرة. بيضة. وطبعا فانيليا. وهاخد مية للعجن. تمام كده. يلا مع بعض نشوف بقى هنعمل ايه. اول حاجة طبعا الدقيق هحط عليه رشة من الملح، وهخلط بقى كل المكونات الجافة مع بعض، الدقيق والكاكاو واللبن البودر والسكر والخميرة. طبعا انا مستعملة خميرة فورية، فعشان كده هخلطها على طول مع المكونات. هقلب كل ده مع بعض واروح حاطة الزبدة والبيض. طبعا نزلت بالبيض، هنزل بالفانيليا على طول. هخلط بقى كل المكونات دي مع بعض في العجين، او طبعا ممكن تعجني على ايدك، مفيش مشكله، بس انا حبيت ان اعجن في العجين عشان ما اطولش عليكم الفيديو. وهعجن بقى بالميه، هنزل بالميه شويه شويه، يعني حوالي خدت الدقيق ده، كميه الدقيق خدت معايا حوالي نص كوبايه من الميه. وطبعا حسب نوع الدقيق معاكي. هعجنها لغايه لما تلم معايا كوره كده زي ما احنا شايفين. وده ملمس العجينه. ونسيبها تخمر، وده شكلها بعد ما خمرت. طبعا لما نشوف حجمها هتضاعف كده، يبقى كده خمرت معايا. هبتدي بقى انزلها كده واقسمها عشان اعملها كور صغيرة على حسب حجم الدونتس اللي انا عايزاه. تقدري تقسميها كور كبيرة او صغيرة او متوسطة على حسب الحجم اللي انت حباه. انا الحجم ده طلع معايا دونتس كبيرة شوية. هاخد بقى كل كورة وابططها كده شوية، مش هبططها قوي بس علشان خاطر لما تخمر معايا تديني شكل ايه، الدونتس. تمام. احنا مش هنعمل الشكل التقليدي يعني، علشان احنا لسه هنحشيه من جوه، فهنعمله مدور كده. هعمل بقى كل الكمية كده واغطيها واسيبها تخمر مرة كمان. حسب الجو عندك يعني، تسيبيها نص ساعة، تسيبيها ساعة، المهم ان هي تخمر مرة كمان. دلوقتي هنحضر الحشوة لغاية لما الدوناتس تخمر. هحط في حلة على النار كده، هحط الاول سوري في حلة، لما مش هحطها على النار دلوقتي. هخلط كل المقادير الاول على البارد. حطيت كوباية ونص من اللبن، عليهم نص كوباية من الحليب البودر، نص كوباية من السكر، ربع كوباية من النشا، وربع كوباية من الكاكاو الخام. طبعا هكتب لكم كل ده في صندوق الوصف، تمام. وكمان حطيت نص معلقة صغيرة من النسكافيه، او القهوة سريعة الذوبان. هقلب كل ده على البارد، واحط له كمان معلقة زبدة، واقلبه مع البارد، وبعدين ارفعه على النار. هرفعه على النار لغاية لما القوام يتقل معايا ويبقى كده بالشكل ده. بصوا معايا بقى حلو جدا، اكنك الشوكولاته بالظبط، يعني اكنها شوكولاته مسيحاها، تحفه. وطعم اصلا الكريمه دي حلو جدا من غير اي حاجه، يعني ممكن تعملي الكريمه دي وتاكليها كده، طعمها حلو جدا. تمام. كده بقى عندي الدوناتس بتاعتي خمرت اهي زي ما احنا شايفينها، حجمها كبر. قدامي بقى حل من الاتنين، يا اما احطها في صينيه كده وادخلها الفرن. هدخلها على درجه حراره 180، هشغل من تحت بس لغايه لما تستوي. او ممكن الحل التاني ان انا احمرها على النار زي اي دوناتس عاديه. بس طبعا ما تبقاش الزيت سخن قوي، مش مغلي يعني، لا الزيت سخن درجه حراره متوسطه. ولازم يبقى زيت غزير طبعا. تمام. هبتدي احطها كده، هعرف ازاي ان الزيت بتاعي مظبوط لما انزلها. هتعمل فقاعات بسيطه كده، مش الزيت يبقى مغلي، لا، تعمل فقاعات بسيطه كده زي ما احنا شفنا. تمام. هبتدي اقلب فيها كده لغايه لما تحمر. هو طبعا مش هيبان فيها لون يعني علشان هي كاكاو، بس هي مش تاخد 10 دقايق على النار، وما بتشربش زيت خالص. اهو ده شكلها كده بعد ما استوت، دي اللي اتحمرت في الزيت. بصوا مش شاربه زيت خالص، المناديل اللي تحتيها ما فيهاش اي زيت. ودي اللي في الفرن، بصراحه اللي متحمره في الزيت طعمها احلى، بس اللي في الفرن طبعا اخف.
طبعا ممكن تعمليها كده او كده. هنا بقى هحضر الخليط اللي من بره. حطيت نص كوبايه من السكر البودر، عليها نص كوبايه من الكاكاو الخام، عليها نص كوبايه من اللبن البودره، وهقلبهم مع بعض. تمام. وهعمل بعد كده خليط سائل، علشان الخليط السائل ده هو اللي هيمسك لي البودر اللي على الوش ده. هحط معلقتين من الكاكاو الخام، عليهم معلقتين من السكر البودر، عليهم نص كوبايه ميه تكون مغليه، يعني لسه منزلاها من الكاتل اهو، وحطيتها على طول على الخليط ده، واقلبهم كلهم مع بعض، علشان الخليط السائل ده هو اللي هيمسك لي الطبقه اللي هي البودره اللي احنا عملناها اللي على الوش. جربوا يا جماعه، الدوناتس ده طعمه تحفه تحفه تحفه، خصوصا الناس اللي بتحب الشوكولاته هيعشقوه، وسهل ومقاديره كلها موجوده في البيت. بعد كده هناخد بقى الدوناتس بتاعتنا، هنفتح لها فتحه كده بسيطه باي حاجه رفيعه، وهنحط الكريمه اللي احنا عملناها في الكيس الحلواني، وهندخلها كده، هندخل الكريمه جوه الدوناتس. بعد كده هناخد بقى الدوناتس بعد ما حشيناه بالكريمه، هنحطه في الخليط السائل، وبعدين في البودر اللي عندنا. هنعمل كل الكميه بنفس الشكل ده. موضوع سهل جدا جدا جدا، وطعمه حلو قوي. ولو اشتريتيه من بره هيكلفك كتير قوي، لكن في البيت مش هيكلفك اي حاجه، وما استعملناش اي نوع شوكولاته، كله كاكاو في كاكاو، وهيديكي طعم احلى من الشوكولاته كمان. اهم حاجه يكون نوع الكاكاو حلو. وده شكله النهائي، ومن جوه بقى بيبظ شوكولاته زي ما احنا شايفين كده، طعمه تحفه. يا رب يكون الفيديو عجبكم. اهم حاجه ما تنسوش اللايك، ما تبخلوش عليا باللايك، واشوفكم في فيديوهات تانية كتير، والسلام عليكم ورحمه الله.